هلا والله بالمزه، هلا بالحلوه. اخوي ايش فيكم؟ نعم، ايش تبغوا؟ انا كل ما ابغى انت بس. والله اذا ما مشيتوا من هنا لا اجيب لكم الشرطة. لا تتفاهم. بعد، طيب بعد. يا اخوي عيب عليك. بعد هناك. تعالي يا قمر. بعد بعد. تعالي يا رب العيون الرزيق. بالله قليلين حياة، ما تمشوا من هنا لا اجيب لكم الشرطة. قليلين اللي تبغوا، قليلين حنون حتى. تعالي. يا اخي عيب عليك. طيب. حنون، انا فك الباب يا عيال. والله لا اوريكم. كرة. عيب عليك، عيب. الصراحة ماني عارفة إيش أقول لك، من جد مرة شكرا، يعني لو ما أنت كنت هنا ما كنت عرفت إيش سويت أنا وهو. لو سمحت بكلمك أنا. بقول لك شكرا. في شيء؟ طيب كم رقم جوالك؟ 0564843567. دقيقة. كفو. اتحداك يا كفته. حلو، العب حلو. ما معك دايما ورني. ها بعد دايما لعبك الهاص الغبي ذا. وين ما تلعب انت؟ سجل عليه، سجل عليه سبك ذا سبك. هات هات هات. خلي ذا يفوزون عليه، يطقطقون علينا، توهم يعرفون اللعب. ايش الرقم الغريب؟ تكسير رؤوس هنا، العب. رجال حطك بدل. هلا. والله. آسفة على الإزعاج. يا هلا والله ومسهله، تو ينور الجوال. بس حبيت أشكرك على اللي سويته معاي اليوم. وش دعوة يا الغلا، ما سوينا الا الواجب، ابد حنا تحت امرك. فاضي ولا مشغول دحين؟ فاضي. تقدر تيجي البيت؟ ايه اجي لو تبين كعابي، بس ارسلي لي الموقع على الواتساب. هلا والله، هلا بريحة هلي، هلا بكل إلي. الو، هلا حياتي، انا الحين قدام باب بيتكم، وش الوضع؟ يا طيب. هذا بيت يوسف محمد عبد الله خالد. اقول انت عامر؟ ايه انا عامر. تفضل، عمتي مشاعل تنتظرك. هذا نظامكم. ها. امشي، وينها؟ تفضل يا عامر. شكرا يا أحمد، خلاص امشي. اتحداس والله قطعه. هيا نخش جوا. ايش تقصد يعني؟ شو اقصد؟ اقصد يعني ندخل جوا كذا نسولف مع بعض سريع سريع يعني. ها يلا مشينا عالدزه. بابا؟ اما بابا الزبنه الزبنه. عامر يا ابني فين رايح؟ عامر تعال هنا يا ابوي، تعال. تعال. يا مرحبا يا مرحبا. عادي كذا نظام. كيف حالك؟ هلا هلا والله وسهلا، هلا بعمي. طيب. صراحة المشاعر حكت لي عنك، عن موقفك الرجولي معاها اليوم، وأنا صراحة حاب أشكرك وأضيفك، تفضل. كفو. تفضل. تعالي مشاعر، تفضل بيضيفنا، تعال. تفضل يا هلا يا هلا. هلا والله بمشاعر، هلا والله، هلا تعال تعال. يا حبيبي يا عامر، بنتي هذه مشاعل هي اللي طلعت فيها من الدنيا. ما شاء الله تبارك الله، تكفيك هي الحالة تكفيك. الله يرحم أمها متوفية. الله يرحمها توفت؟ أحسن الله عزاكم. هي من زمان يعني، بس جزاك الله ألف خير. أنا حبيتك يا عامر من كلام مشاعل عنك، وحبيتك كمان أكثر لما جلست معاك وتعرفت عليك. الله يسلمك يا عم، توك ما شفت شيء أنا عجبت. أنا جبتك هنا يا ابني يا عامر عشان أعرض عليك تتزوج بنتي مشاعل، وهذا بناء على طلبها، والسكن برضو في هالقصر بعد الزواج، لأنه أنا أصلا مسافر طول وقتي ما أجلس في هالبلد، وكمان تكاليف الزواج كلها علي. أنت لا تشيل هم، أنت فكر، أدي لك أنا أسبوعين، فكر خلالها ورد لي خبر. يا ابوي لا تديني لا أسبوع ولا أسبوعين، موافق من دحينه. هلا والله، قهوة كابتشينو Turkish coffee شاي حليب اللي تبي. خل عنك الخرطي، وشو له جايبني هنا؟ وش تبي؟ أبعرس. ها؟ أبعرس. ما شاء الله تبارك الله، حلوة جميلة، هذا اليوم اللي أنا أتمناه. من هي بنت اللي بتاخذها؟ مشاعل حسين كرافتة. ايش تقول أنت؟ كرافتة. عجيب والله، يعني خلصوا بناتنا، خلصوا بنات جماعتنا، خلصوا بنات ديرتنا، تاخذ واحدة لا هي من ثوبنا ولا حنا منها ولا هي منا. وش هالحكي هذا الفاضي هذا؟ بعدين تعال قل لي شنو عرفتها؟ اخت خويي. يا سلام، والله الزواج هذا لا يمكن يتم وراسي يشم الهواء. تكفى يبا، تكفى بستر على نفسي. عاد حداس يا الخقة، تصدقين عاد من يوم ما تملكت عليس وانا افكر في الزواج ومستعجل عليه بعد. لدي الدرجة يعني؟ واكثر كمان. تدرين خابر لس استراحة بالفحص البطلة، ها تصلح للزواجات. استراحة؟ أنا زواجي تبغاه في استراحة؟ أصلا أنا حددت موعد الزواج واستأجرت أفخم قاعة. عاد حداس يا القاعة البطلة، عاد إذا تبون ناس يحيون الحفل أبد جاهزين، شيلات، عزازي، أبد خالد عبد الرحمن كلهم نعرفهم. ومين هذا عزازي؟ أما ما تعرفين عزازي؟ والله ما أعرفه. من جدس؟ حمزح يعني معاك؟ طيب خلاص بكيفس. ايوه بكيفي أكيد. بعدين أنا جايبة زايد الصالح وبلقيس. من ذولي؟ ما تعرفهم أنت. وبابا تكفل في تكاليف الفرح كلها. هلا والله بابا وماما، اتحداس يا شيخة. بس أقول لك شيء، ما تعزم إلا أهلك لأنه أنا معازيمي كثير. بلاش أهلي بعد، أجل حالي أنا. يكون أحسن. العب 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 ربيش، نكسر روسهم ما عليك. اخلص العب يا سلافه. اسكت يا بكره، عندي يا ربيش ما عليك. هلا بريحة هالي، هلا بكل إلي. يا عيال ما في لعب، ما في لعب خلاص. ايه ايش في اهدى؟ أنا ملكت. اما ملكت. لا يا شيخ. يا عيال الصاف ذا اعرفه يا رجال. العب ياهو يا عيال، المواضيع هذه ما فيها لعب. بدل ما تقولون لي مبروك، هذا هرجكم يا ورعنة. مبروك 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 يا عيال، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. متى زواج عشان اجيب معايا الجنبيه؟ تونا ما حددناه، اذا رحنا للخطاط وطبعنا الكروت بلغتكم يا عيال. النشبة ذا يبيك، هذا اللي النشبة دار. ذا يبيك، النشبة ذا يبيك، هلا النشبة والله. ذا يبيك، ايه حركات قديمة، لا تكز الرقم. تفهم ولا ما تفهم؟ النشبة ذا يبيك. احس يا عم انك بتتخرفن، اهم شيء تتخرفن. ها لا يا ورع، انا اخرفن ما تخرفن. كفو. لا دقت الشامة من بين ذيك شفتين. يا لبها الطلة، اتحداس يا المزة. تسلم. الله يسلمك. وش بس كذا زعلانة؟ لا يكون بس احد قال لك كلام عني، ترى اللي يخربون واجد. يرضيك يعني إنه صحباتي يضحكوا علي؟ وليش يضحكون عليك؟ من يوم عرفوا إني ملكت قالوا لي إيش اسمه، قلت عامر، صاروا يضحكوا ويتريقوا علي. اما عاد وش فيه اسم عامر؟ صديقات ذولي نفسيات، ما بقى الا اسمي اسمي هاني. الله، هاني اسم مرة حلو و cute، إيش رأيك تغيره؟ اما عاد اسمي اسمي هاني تبطين عظم، وش يقولون عني اصدقائي؟ من جد أنا دحين بديت أفكر في موضوع زواجي منك. لا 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 خلاص خلاص، ابى اغيره، بس هاني لا، اي اسم ثاني okay. أنا ما أبغى إلا هاني، ولا شوف ترى. لا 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 خلاص خلاص، بكره بحضر بالاحوال، ابى اسقط عامر واغير الهاني. أيوة كده شاطر. هاني هاني. هلا والله بالقصر البطل، اتحداك. ها اركض بديتك انت وياه. صباح الخير. هلا بريحة هلي، هلا بكل إلي، وطول العمر طول الدهر، جدة كده أهلي وبحر. إيش هو اللي جدة كده أهلي وبحر؟ جدة إتي وبحر. جدة اتي وبحر، جدة اتي وبحر، جدة اتي وبحر، جدة شوشو بحر. وش وضع الفطور؟ حكلمهم يجهزوا الفطور. انت ايش حابب؟ انا نفسي كبدة بالجبن السايل مع الشطة على كيف كيفس. لا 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 لا, لا. ايش كبده بالجبن؟ انا حكلم الطباخ يسوي لي اومليت وبانكيك. خلاص انا زيس، اومليت كفر كيك. ايوه كذا، انا اباك تاكل اللي انا اكله. ابشري بعز، اكل اي شيء. ايش رايك تتعلم الطبخ؟ عشان من يوم ورايح ما اكل الا من يد زوجي. انا؟ ايوه انت، اجل انا. جدة اتي وبحر، جدة اتي وبحر. ابشري بعزس. يا عيال يا عيال، ما دريتوا؟ عامر تزوج. تزوج وما عزمنا. يا ابويا شكل الزواج عائلي. انا توقعت مثلك انه عالي، بس طلع زواجه في اطلق قاعه. بعد جايب عند الحريم بلقيس، وجايب عند الرجال زايد الصالح. يا النفل. الهل ينسرق، الهل ينسرق، الهل ينسرق. ايش اللي هلي؟ سيارتي انزرفت. ما انسرقت، رسلت السواق يجيب اغراض فيها. لا يا شيخة، لانها من جد مره تفشل. حاعطيك سياره من سياراتنا. ايش راح تديني؟ ايش رايك في روز رايز؟ روز رايس؟ ايوه. هلا بريحة هلي، هلا بكل الي. والله وراح زمانك يا الهلي. أيام. ايش فيك؟ بكلمك انا. انا طالعه اغير ملابسي، صاحبتي جايتني بعد شويه. قوم اعطيك مفتاح السياره. الله يحييها تنور. عاد حداس الكاش. قوم قوم بس، يلا. تفضلي. أقول لك وأنا داخل الفيلا في واحد طالع مرة شكله قروي. قروي؟ ايش لابس يعني؟ لابس ثوب بني وطاقية، شكله مرة يضحك. ايوه، هذا مزارع جابه بابا عشان الحديقة اللي ورا الفيلا. تفضلي تفضلي. والله وحشتيني زمان عنك. وانت كمان يا قلبي. الله يقرفك. صباح الخير. صباح النور. ما شفتي ثوب البني؟ رميته في الزبالة. أما عاد رميتيه. طب ليش؟ لأنه صراحة شكلك فيه مرة يفشل، صاحبتي شافتك وفشلتني قدامها. والله وراح زمانك يا الثوب البني. طيب وش ناوية تلبسيني؟ أبغى ألبسك على مزاجي. أبشري بعزس، ألبس أي شيء تبينه. أيوة كذا، اسمع الكلام. اسمع. ها؟ روح البيت انا ادق عليك. متى؟ اوبا ايه هذه عرفت السيارة؟ ما اعرفه. برقليني دي عليك. همبرجر؟ لا برقليني دي. اي والله هي. مين ده؟ هاي شباب، انتوا لين دحين في الاستراحة هذه؟ مين ده؟ ما اعرفه. أنا هاني، وشوشو تدلعني هنو، عامر سابقا. أنت عامر؟ وش الدليل؟ والله انه عامر، والله عرفته، والله اقسم بالله اني عرفته. هذا يا فقر على ساعة بوكس. عامر مستحيل يكون بالشكل هذا. هيا امشي من هنا. الشرع مو عليكم، الشرع علي أنا اللي جيت عندكم يا طفارة. كش عليكم. كل شيء عليك انت. هلا هنو. ايوه شوشو. بقول لك خبر مرة حلو، أنا حامل. وي فينك دحين؟ راجعة على البيت. امشي قدامي. طيب بشويش بشويش. تفضلي، نورت الحتة. اهلا بالطش والرش والبيض المفقش. فقشوا مخك ان شاء الله. هاني، فين المويه؟ هاني. تفضلي. جايب لي مويه حارة. وي. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، اقول لك ليه ما نفستي عندنا في البيت؟ كان جبت لك لحمه وبيض وسكر وزيت زيتون. لا لا لا، يوم واحد في المستشفى خليهم يجوا كلهم واخلص، ما ابغى اشوف احد انا. واهلي؟ ايش بهم اهلك؟ ليه ما جا؟ وانا عارف. ايش هو اللي انت عارف؟ ماني عارف انك انت هنا في المستشفى بس يوم واحد. طيب يلا كويس انهم ما جو. يعني ما يجوا؟ والله ما جو خلاص. طب راحت عليهم، ايش اسوي انا؟ ما هو احسن كمان، لان ابوي حسودي اعرفه، ممكن يعطي الواد عين. اعوذ بالله. الحمد لله انه ما جا. الحمد لله. شبهي صح؟ شبهك؟ مز. لا شبه ابوك يا ذاك الدبة. نعم؟ اقصد يعني بنسميه على ابوكي. ايه مو انا كده قلت اصلا، انا اكيد حسميه على اسم بابا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اقول يا ولد روح نادي عامر. ابويا ايش المفاجاة الحلوة دي؟ روح الله يصلحك نادي لي عامر. روح. ايش بك يا ابويا كده صرت قاسي؟ اقول لك روح الله يصلحك نادي لي عامر. روح. انا عامر سابقا ودحينه صرت هاني، وشوشو تدلعني هنو. حقيقة انك هو اصبحت سلب. انت عامر ما يصير. وش هاللبسه اللي لابسه؟ وبعدين وينك ما شفناك عقب الزواج؟ وين رحت؟ اوف لا تقول لي عامر، انا دحين اسمي هاني. وبعدين ايش بك كده تزعق علي؟ ايش بك؟ يا سلام، اول تسوي بنفسك كذا وما تهمني حد. عجيب والله. وش هالكلام الفاضي هذا؟ وش اقول للناس انا؟ اقول هذا ولدي عامر الى شافك من اخيك وربعك وجماعك وشافك امك، وش يقولون؟ يقولون هذا هو عامر؟ لا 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 لا، اسمع، اما صرت عامر اللي انا ربيته وعلمته فانا ابوك ولا انت ولدي، فاهم؟ أي. هاني انا مو قلت لك اللبس ده لا عاد تلبسه مرة ثانية؟ من اليوم ورايح لا تناديني بهاني، عاجبس عاجبس، مو بعاجبس ابى اروح البيت اهلي وارسل لي ورقة الطلاق. انت من جدك تتكلم؟ لا من مكة، ايه من جدي. يا بنت يا بنت. سم يا شيخ عامر. وين الحليب؟ هذا هو توني حالبته. كفو. أركب بديتك.